السلام عليكم، معاكم السبع ولد البيه، ماشي ولد قنيه. شتوه السبع وديما يبقى السبع. السلام عليكم بعدا خوتي المغاربة، خواتاتي المغربيات، تحية خاصة من الحداده للحداده، بلا قرطاس بلا فراده. تحية لكم، والله العظيم الا توحشتكم، ثقوا بيا، والله العظيم الا توحشت شي ناس ما نعاودش لك، عزاز وعزاز بزاف، راهم ما عارفين راسهم وعارفينهم شكون هما وعارفين راسهم مزيان. الله يخليهم صحيحتهم ولا يخليهم والديهم والله يخلي لهم الصحيحة ديالهم. هاد الناس هادو عندنا عزاز في القلب، وكاينين شي ناس عزاز هما كيتسحبونا ما عزاش، راكم كلشي عزيز. قال لك عزيز عزيز واخا يكون في باريس. المهم ما عليناش خوتي، معكم عدويه، اللقب جديد، الحطه الجديدة، النمرة واحد، نتوما راكم تما. المهم اللي بغيت نوصل لكم اخوتي بانني انا واحد الانسان لا اله الا الله محمد رسول الله، مشيت باطله باطله، اش غنقول لكم وما كاين ما نعاود لكم، فهمتي؟ داكشي خليته لله سبحانه وتعالى، لاننا جمع لله. انا ما غنقول حتى شي حاجة الا لله سبحانه وتعالى، لان هادشي هذا كيخصني انا، ودخلت به الحبس انا، ومرضت به انا، وعشت انا اللي عشت، ما عاش معايا حتى واحد، وحتى واحد ما عاش معايا العذاب، حتى واحد ما عاش معايا محايني، وحتى واحد ما عاش معايا شي حاجة. غير هي اللي بغيت نوصل خوتي والناس اللي عزاز عليا، رد بالك من دمك اللي يطليك، الا كان العدو قريب ليك سموه يبان ليك. هادشي اللي بغيت نوصل للناس اللي عزاز، الناس العزاز، الناس العزاز خوتي راهم عارفين روسهم، والحساده والناس اللي ما كتبغيناش، والسن يضحك للسن وقلب فيهم طرقه، كنعرفوهم بزاف ومنهم بزاف ما كيتقاداوش، منهم بزاف وما كيتقاداوش. المهم ما عليناش، اللي كنبغي نوصل لكم خوتي المغاربة بانني انا راه بخير وعلى خير والحمد لله، واخا ضربنا شوية د العذاب، ولكن راه كلشي داز بالعذاب، عذاب بالعذاب داك، الحمد لله ملي داز العذاب بالعذاب وما داز بالوداب. المهم ما عليناش، اللي بغيت نوصل لكم خوتي المغاربة بانكم نتوما راكم عزاز وغتبقاو ديما عزاز، والله يرحم الوالدين كل ما هو وقف معايا، وكل ما هو ساندني في المحنة ديالي، وكل ما هو دار معايا مزيان، الله يرحم ليه الوالدين والله يطول ليه العمر ديالو ويسمح لينا بزاف. اكثرية الاخ العزيز فؤاد خويا وعشيري، ويسمح ليا بزاف، وقفتو في شي بلايص لا اله الا الله، وخواتاتي كلهم من طنطان حتى القويره، والاصدقاء ديالي اللي الناس ساندوني، باب الصحراء سيمو، باب الصحراء رجل هذاك السيد، والله يخلي ليه وليداتو، والله يخلي ليه صحيحته، والله يطول ليه العمر ديالو. الا كان كيسمعني من هذا المنبر هذا راه هو عزيز وراه هو عارف كلشي. يا ربي درنينا الشتاوي ديال الخير، يا ربي يا ربي تفرج علينا وتفرج على داك السيد وتفرج على جميع أمة محمد. الله يسمح لنا على كل حاجة درناها معاكم ولا درناها مع شي ناس، نطلبوا الله يسمح لنا. وانا من النفس ديالي داخليا عمرني درت شي حاجة، ما عمرني درت شي حاجة اللي كتغضب الله سبحانه وتعالى. الله اللي كيشهد عليا راه ماشي نتوما، الله اللي كيشهد عليا، حيت هو اللي كينظر، حيت هو اللي كيعلم، يعلم الغيب السماوات والارض ويعلم ما بين انفسكم. حتى بالنفس ديالك كيعلم قبل ما تخرجها كيعلم عليها. المهم ما نكثرش عليكم، السلام عليكم. والله يرحم لكم الوالدين، عاونونا، ماشي كنجقروا، عاونونا بشوية ديال السكات، عاونونا بالرجوله، عاونونا بكلمه وفيه. الا ما بغيتيش تعاوننا ديها في راسك، تكمش تكمش والبد. راه عندي القرطاس المقود، فهمتي الحساده، راه عندي القرطاس المقود اللي ما تكمش راه غيبان ليه حنش، الله تيخرج ليه حنش بالله. المهم ما عليناش، سمحوا لينا، انا راه كندوي على دوك الناس الوسخ، اما الناس المزيانين راهم عارفين راسهم وفوق راس، تاج فوق الراس، تاج تاج، اقسم بالله العظيم الا تاجكم فوق الراس، بلا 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 طمع بلا والو، تاج فوق الراس. وسمحوا لينا بزاف، والسلام عليكم.